لو قلت لك موقع الباب في الحائط ده مش هتعرف هو فين، وده ميزة الباب المخفي لما بيتعمل حائط بديل خشب وفي باب بيطلع بالشكل ده. أهلا بكم، معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة زي ما حضراتكم شفتوا بالأول هعرفك تفاصيل كتيرة ومهمة جدا في موضوع الباب المخفي. تقريبا الفيديو ده ممكن مش هتلاقيه نازل على اليوتيوب بالتفاصيل دي. أول حاجة الباب لازم يرد زي ما حضرتك شايف كده. طبعا الباب ده اللي معانا بيقف في جزء معين، المفصلة بتاعته سوفت كلوز مش متظبطة، ودي شكل المفصلة عشان في ناس متعرفش أصلا المفصلة بتبقى شكلها عامل إزاي. المفروض بتتظبط بمسمار اللي هي ترد للآخر تبقى في سوى الحائط. زي ما حضرتك شايف كده المفصلة بتضغط على الباب بيرد لوحده، لأن الباب ده مبيبقاش فيه كالون ولا مفاتيح علشان ده بيبقى مخفي. هنا الباب بيقف في الجزء ده، طبعا عايز يتظبط فمفيش مشكلة، يعني احنا لو ركبنا والمفروض يتظبط كده. طبعا انت بيبقى فيه يعني وانت بتستلم من النجار المفروض تستلم بالميزان زي ما حضرتك شايف كده، بحيث ان انت الحائط يبقى مفيهوش اي غلطة مع الباب ويبقى مظبوط. بس طبعا في حوائط بتبقى معوجة، بتبقى طبعا غصب عن النجار بيحاول يظبطها على قد ما يقدر، واحنا بقى بنظبط الباقي، بنكمل بعض وبنظبط الحائط ان شاء الله بيطلع مظبوط. اول حاجة بتقطع شريحة، دي الشريحة ال25 سنتي، دي ب430 جنيه. اول حاجه بتقطع الشريحه وبتعمل الوصله اللي فوق الباب من القطعه بتاعت بلدها او القطعه بتاعت الشركه، مش بتعملها من القطعه بتاعتك انت. يعني بعد ما بتقطع بتخلي القطعه المظبوطه فوق واللي انت قاطعها تحت، والمقابل بتخليه مظبوط والقطعه اللي انت قاطعها فوق. هتشوفه دلوقتي. طبعا الجزء ده ناقص شويه مش متساوي مع الحائط، فانا بزود له شرايح خشب صغيره علشان يعوض الفرق وتظبط مع الحائط. زي ما حضراتكم شايفين كده بحاول اخليها عشان لما يجي المقابل يبقى مظبوط. ببدأ اقطع. طبعا اعرفك الاسعار الحائط دوت، انا بقول لك الاسعار وقت نزول الفيديو، لو بعد يوم لقيت الاسعار غالية بعد اسبوع طبعا الموضوع ده مش بتاعي، لان انا مش ببيع اصلا، انا فني تركيب بس بحاول افيد حضرتك واوضح لك بعض الحاجات. بتبدأ تحط على ظهر الشريحة دي 25 سم، بتاخد في حدود نص سيليكون عظم. السيليكون العظم هتلاقيه في حدود 130 أو 120 جنيه. ببدأ أثبت أول شريحة. طبعا أنا مش بقطع من الأرض، أنا باخد مقاس الباب بالظبط. أنا لو سبت الشريحة كده هتريح، فأنا بعمل إيه؟ أول ما بظبط وبقفل وبفتح الباب تمام بروح مديها مسمار سنارة 3 سنتي، واحد فوق ومسمار تحت، بحيث اللي هي تمسك لحد ما السيليكون يعطم، وبشيله وبقفل مكان المسمار بنفس اللون، مفيش أي مشكلة. بجرب. المهم جدا تجرب تقفل وتفتح قبل ما الشريحة تعضم. بعد كده ببدأ أركب. مهم جدا أول شريحة بتركبها اللي بتبقى ناحية فتحة الباب، اتجاه فتحة الباب، لازم دي أول شريحة تركبها، ما ينفعش تبدأ من بداية الحائط ولا الآخر، لأن القصة كلها بتبقى في فتحة الباب، لازم يكون المقابل كويس، فأنت بتبدأ بيها وبعد كده لو في خلع بتخليه في الآخر. طبعا يعني أنا بخلص الباب الأول ودي أهم حاجة عشان أقفل عليه. في الجزء اللي في الآخر ده طبعا مش هيجي شريحة كاملة ففي خلع، وهنا بقى بتبقى الفني لازم يركز في الحاجات دي كويس جدا، علشان دي يعتبر الشغل كله اللي هي تطلع مظبوطة، والخلع اللي بيبقى في الوزرة واللي في الباب الكلام ده كله يبقى مظبوط. أنا باخد الطولي كله الأول، يعني بظبط طول الحائط كله، وبعد كده بجيب قطعة خشب وببدأ آخد مقاس الباب بالظبط عليها زي ما حضراتكم شايفين كده. وانا خدت قطعة الخشب وعلمت عليها الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت زي ما حضرتك شايف كده، وحط عليها سهم، سهم فوق وسهم تحت. ببدأ اخد نقطة وببدأ اخد نقطة الناحية التانية عشان طبعا الباب ما كانش مظبوط، فباخد على وضع الباب زي ما حضرتك شايف كده. انا خدت نقط وببدأ افصل الجزء اللي انا محتاجه. طبعا مهم جدا القطعات تبقى مظبوطة، لاني لو اتقطعت غلط يعتبر اللوح هيبوظ منك، لان دي بتكمل بعض. بعد ما فصلت بالقطر
ببدأ بالصاروخ أقطع الجزء اللي أنا عايزه، وبأكد على القطر وبقطع زي ما حضرتك شايف بكل سهولة. وبعد كده بجيب الخلع اللي أنا عملته، الجزء اللي هو طلع منه، وببدأ أراجع أفتح وأقفل الباب. كل شريحة أنا بركبها بفتح وبقفل الباب عشان مفيش حاجة تقابل ولا تكسر بديل الخشب أو تقابل الباب. بعد ما بتأكد المظبوطة ببدأ أثبتها بسيليكون، وباجي بقى بكمل الجزء الآخر. طبعا الباقي ما كانش 25 سنتي أقل، فأنا ببدأ من الشريحة ال25 سنتي آخد المطلوب منها. زي ما حضرتك ممكن تقطعها بقطر لو أنت مش عايز تقطعها بالصاروخ. بجيب بقى كمالة الجزء بتاع الخلع اللي على الوزرة والخلع بتاع الباب، بيطلع يعني ممكن شريحة زي دي تاخد معاك ساعة تقطع وتظبط فيها. انا لقيت هنا الحائط مش مظبوط وداخل شوية مش مقابل بديل خشب، فببدأ احط له الشرايح الصغيرة بتاع بديل الخشب، وبزود سيليكون زي ما حضرتك شايف علشان المقابل يبقى في سوى المقابل التاني. ببدأ بقى اكمل القطع بتاعتي. طبعا الجزء اللي انا بقطع منه ده اللي انا قاطع منه، لكن الجزء اللي على اليمين ده القطعة اللي جاية بتاعت الشركة. دي بخليها مقابل بردك القطعة بتاعت الشركة علشان يبقى الخط ده على قد ما اقدر اخفيه. لكن انا لو عملت القطعة بتاعتي ما بتبقاش مظبوطة زي القطعة اللي بتيجي. ببدأ طبعا اكمل، باخد شريحة شريحة ومقاساتهم وبرقمهم من الظهر وببدأ اركبهم زي ما حضرتك شايف. هنا عندي طبعا الجزء بتاع الوزرة ده اتشال فمبين جزء، فانا الارضيه هتتغطى هنا. سواء هتتغطى اي حاجه مش تفرق، بس انا للاضمن يعني بعمل لون بديل الخشب. وبعدين عشان لما اجي احط الصوابع بتبان بينها فروق، فيبان لون بديل الخشب ما يبانش اسمنت او يبان ارضيه. بعد كده باخد المقاس الطولي وببدا اقطع. طبعا كل شريحه انا بقطعها بنعمها بالصاروخ من تحت. هنا بقى نقطة مهمة جدا، اللي انت بتشيل الطرف بتاع بديل الخشب، لان احنا لما هنقابل دلوقتي الجزء بتاع الباب احنا مش عايزين يدخل عاشق ومعشوق في بعض، احنا عايزين يدوبك يجي جنب الشريحة بتاع بديل الخشب. القطعة اللي انا قطعتها دي مهمة جدا، هوريك دلوقتي مهمة ليه. زي ما حضرتك شايف كده قبلت من غير ما يكون في حواجز، وكأنها بالظبط يعني مش تعرف الباب مكانه فين. زي ما حضرتك شايف كده لازم تشيل الطرف بتاع بديل الخشب في المقابل اللي انا بتقولي. طبعا بديل الخشب ليه عدلة، مش بتمشي بيه كده وخلاص، لان هو بيدخل عاشق ومعشوق، فانت بتمشي بعدلته لحد ما تخلص الحائط كله. زي ما حضرتك شايف كده ببدأ اركب. طبعا الحائط ده خد 18 شريحة بديل الخشب، الواحدة 25 عرض. لما يكون عندك مساحات زي كده بتحاول تجيب أعرض حاجة في بديل الخشب، ممكن يوفر معاك شوية. يعني بيكون أوفر من ال17 لأن أنت عندك مساحة، فأنت بتحاول تغطي المساحة دي. بيكون ببديل الخشب أعرض حاجة بحيث إن أنت يعني توفر شوية. وطبعا مهم تلاقي اللون من بديل الخشب اللي أنت هتشتريه يعني. ببدأ أثبت القطع بتاعتي. زي ما حضراتكم شايفين الباب يعني كأنه اختفى. هنا بديل خشب اللي ما يعرفش هو بيدخل عشق مشروط في بعضه زي ما حضرتك شفت كده، ومش بيبان أصلا فواصل فيه. ببدأ أركب كمالة الحائط عندي بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا مهم يكون سيليكون عظم تركي مش مصري أو صيني. التركي في الشغل ده بيبقى ممتاز جدا. زي ما حضرتك شايف ببدأ أفنش الحائط. هقول لحضرتك الأسعار وادي الشكل في النهاية طبعا لما تدخل وتقفل الباب. زي ما حضراتكم شايفين كده. هقول لحضرتك الأسعار لحد ما نكون خلصنا الفيديو يعني. عندي 18 بديل خشب 25 سنتي الواحد 430 جنيه، يبقى ال 18 ب 7740.
9 سيليكون عظم لو 120 جنيه الواحد ب1080. خامات الحائط دي 8820 لأن الحائط عريض. لو في حاجة أنا نسيت أوضحها لحضراتكم حطها لي في كومنت. ما تنساش تعمل لايك لأن فعلا موضوع اللايك ده بيفرق معانا جدا وأنت مش هياخد منك لحظة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو أنت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.